أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما عودناكم من قبل أننا غادي ندرجو واحد السيري ديال المقابلات اللي لعبناهم في واحد المدة اللي ديال 2011 2010 2011 2012 قبل التصنيف الدولي، باش نبينو لكم الأخطاء والنجاحات ديال بعض المقابلات اللي لعبناهم في ملي كنا تلعبو في هاد الظرف اللي كهوات مثلا في رياضة الشطرنج. فكل مرة غادي نختارو لكم مقابلة من المقابلات اللي لعبت شخصيا، ما غاديش نجيب لكم المقابلات ديال أبطال عالميين لي غران ميتر، وإنما مستوى اللي يمكن تمشيو عليه باش تدرجو في اللعبة. ما يمكنش ليك تلعب مقابلة ديال غران ميتر ولكن ما تفهموه، ما غاديش تفهم اش يدير، يعني غادي تلعب ولكن ما غاديش تعرف اشنو تيدير. اذا خاصكم تلعبوا، تفرجوا وتلعبوا وتدرسوا وتقراو بالتدريج، يعني بواحد التدرج باش تنمي القدرات ديالك الذهنية. ولهذا كما اخترت لكم المقابلة الأولى اللي هي درنا فيها التعادل مع باسو، في مقابلة اللي هي طويلة شوية. باسو بيير باسو واللي هو غران ميتر الآن، هو غران ميتر انترناسيونال. باسو بيير لويجي. ومقابلة الثانية اللي انهزمت فيها مع غويرا أليساندرو. والمقابلة الثالثة هذه اللي مع زانكيتا نيكولا زانكيتا، اللي حتى هي خرجت التعادل. وغادي نشوفوا مقابلة شيقة، لأنه الشطرنج ما غاديش تلعب دائما تلعب على انتصار، في بعض اللحظات تتلعب حتى على التعادل. يعني خصك تفكر في الانتصار، تفكر في التعادل. إذا كان في صالحك التعادل سير بالتعادل، يعني ما تقولش أنا راه إلا لقيتي أمامك أنه كاين تعادل أمامك لعب على التعادل. إلا فلتي هذيك اللعبة، إلا فلتي هذيك الفرصة عند التعادل ممكن غادي تنهزم. إذن إلا بان لك التعادل دير التعادل، إما باتفاق أو بإرغام الخصم. ولهذا غادي نبين لكم في هذه المقابلة هذه نموذج ديال إرغام الخصم على التعادل، أنه كانت مقابلة شيقة وكان الوقت كافي أننا نلعبوا مقابلة جيدة. إذن كما قلت من قبل، زانكيتا تيلعب بالأبيض وعبد ربي رضوان تيلعب بالأسود. فلنبدأ وبسم الله. E4 G6 D4 D6 G6 D6 D6 C4 C4 faux G6 cavalier C3 cavalier F6 F3 F3 تروك faux E3 cavalier D7 cavalier H3 قلنا
E5 D5. هنا ربما اكتملت الافتتاحية. كما لاحظنا انه اللاعب خصو يضبط الافتتاحية ديالو بشكل جيد، ما يضيعش الوقت وما يعطيش الخصم مجال فين يتوغل اكثر، رغم انه توغل هذا البيضق هذا ليس عنده تأثير، لأنه الفوار ديالو لعب بشكل جيد، في حين أنا عندي أحصنة لعبة جيدة وهو عنده حصان ملعبش بشكل جيد، ولهذا لازال هناك تعادل بين اللاعبين. إذن إن الديكات أسيس، ولهذا ما يمنعش الحصان هذا من الدخول إلى معترك. كافالي ترجع. إذا هنا الحصان ديال زميلنا ضيع واحد شوية الوقت اللي غادي يعطيني باش قلنا اف كافالي اف دوي، كافالي اش 5، جي 4، كافالي اف 4، دام دي دوي، جي 5، كافالي دوي. كما تشوفوا الآن الزميل ديالنا تيضيع الوقت بتراجع الأحصنة وتي يزاحم هاد الفو هذا، لأن الفو هذا ما لعبش، جا باش انه يحيد هاد الحصان هذا باش يعطي الفو فين يلعب. يعني هذا هو الهدف من رجوع هاد الحصان هذا، باش ما أمكن يحول يحيد هاد الحصان هذا من الملعب. ولكن الحصان هذا إذا حيدوه من الملعب هذا، يعني الفو غادي يعود في خطر، يعني في حالة إذا كان باش يليبيري الفو هذا باش يلعب برياحية، ولكن هذا مهدد، يعني ملي تياكل تناكل. هنا هذا الحصان تيمشي تيضيع عليه حسن. إذن خاص ينتبه لهاد المسائل هادي، أنه المجيء ديالو مجيء خاطئ، مضيعة للوقت. قلنا كافاليي، قلنا كافاليي اف دوي سي 5. هو بغى يلعب في اتجاه، انا حاولت ما امكن نراوغو في اللعب الجهة الاخرى باش نطمئن القطاع ديالي. اذا سي 5 كافالي جي 3. عرف بانه راه كاين مشكل، تفاداه ولعب في مكان اخر اللي يكون احسن من البداية. 8 انا هو هذا التور هذا باش نرغمو انه باش يحاول ما امكن باش يروكي، لان لا تور تنقاد مع لوروا ديالو في هذا الاتجاه هذا. في حالة إلا فكر على أنه يتبادل غادي نضرب.
وعود هاد لالين عندي تنتحكم فيها أنا بأريحية. ممكن في أي لحظة نعود نحكم في هاد القطعة في هاد لالين. إذا هو ما غاديش يغامر باش يضرب بالحصان بالفوق، رغم أنه ما يضربش بالفوق في هاد اللحظة هادي. إذا قلنا قلنا tour au 8 cavalier F5 cavalier F5 كما لاحظتي. وين طون كافاليو F5 أنا فكرت على أنه هاد الحصان هذا اللي جانا غادي يجي عندي، غادي يجي مبغيتش نلعب أنا بهادي، وإنما قلت نلعب بهادي باش نعطيه الفو ديالي فين يلعب. إذا الحصان جا في هاد المكان هذا F5 فو F8. إذا تنحيد الحصان ديالي إنه هذا الحصان هذا حيدتو، الفو حيدتو، لأن الحصان ضيع شلا وقت. كما تلاحظوا هذا الحصان هذا من جا، هذا الحصان هذا جا قطع واحد المسافة طويلة من أجل لا شيء. كما تعود الحصان هذا في البداية جانا وجانا وجانا ثم هنا، يعني 1 2 3 4 4 تيمبو، يعني 4 أوقات باش يوصل، في حين الفو ديالي يلا دار تيمبو واحد، يعني وقت واحد هو اللي دار ورجع. ما غاديش نعطي الفرصة هاد الحصان اللي جاي قاطع 4 الأشواط نعطيه في، إذا هو ضيع 4 أشواط. إذا نخليه هنا يبقى حتى يجي هو يبغي نحيدو، ولكن تكون عندي افونتاج في اللعب. قلنا فو F6 كافالي فو F8 H4. ماذا تلاحظوا؟ لا H4 H4 كافالي F6 كما لاحظت. كافالي F6 انه في هذا المجال كما تشوفوا شكل غريب ديال الأحصنة في هذه المقابلة هذه، كلهم عاطين وجههم في مكان واحد في خط واحد، يعني هذا الخط طالين عمرة فيهاش ولا وحدة خاوية، يعني تشوفوا هاد اللين عامرة بالقطع سيميتري، فيها بيدق هنا وبيدق هنا، 4 أحصنة وفيل وفيل، يعني بيزار باش تجي واحد المقابلات. و ميم شوز بالنسبة للأحصنة، هذا الحصان مطلوب بهذا الفو هذا في أي لحظة ممكن ياكل، وهذا الحصان مطلوب بهذا الفو في أي لحظة ممكن ياكل. إذا في الوقت اللي هاد لالين عامرة عن آخرها غادي تخوى عندنا واحد لالين، هي هادي غادي تخوى بالكامل. وهنا جاءت عفوية ممكن. إذا قلنا H4 كافالي F6 كافالي F6 H برون H برون. إذا كما لاحظتي هنا
لا لين عامرة، هنا لا لين خاوية. يعني هكا وقعت كرون روك. إذا لتفادي هذا الحصان هذا القوة ديالو لي تحكم ليا في هاد لاكاز، في هادي في هادي في هادي وفي هادي وفي هادي. يعني حصان شاد ليا واحد المجال حيوي كبير للرقعة، غادي يقيدني في الحركة، خصوصا حركة الروا اللي هي صعيبة أنه باش يدار كإنسان. إذن هذا ما خصوش يتحيد، هذا خصو يتحيد، هذا يزول، الحصان يزول منه. قلنا فو برون اف 5 جي برون اف 5. لازال زميلنا مصر على أنه يفتح واحد لالين أخرى ضد الملك. يعني كما تشوف فتح لالين أخرى في وجه الملك، وهذا كنت مضطرا على أنني نقوم بهذا العمل، مضطر. إلى فو جي 7 فو دوي كافالي اش 5 تور جي 1 اف 6. ماذا هناك؟ إذن كما تلاحظوا لازال كل شيء على ما يرام، ما فيش أي خطورة على أي طرف. كافالي اش 3 أنا غاديش نتبادل معاه. هو نحيدو الحصان من الخطر باش نفتحو لا لين ديال لي تور باش يلعبو في هاد الأجنحة هادو. روا اف 7 فو برون اف. إذا الحصان تيضرب، ماذا فعل؟ فو برون اف 4 فو برون اف 4 je prends F4 après F4 faute D1 tour H8 H8 cavalier prend F
عفوا هذا الشكل عشان هكا، لأن الحصان بون اف 4، حصان بون اف 4، فون بون اف 4. إذن في هذه اللحظة هذه عندي مجبر على أنني باش ناكل بالفو، ناكل بهذا البيضق هذا، مجبر ناكل بهذا البيضق هذا، أو لا نتبادل بلا تور. فكرت على أنه غادي ناكل بلا تور من أجل باش هو ربما يكون فكر من قبل على أنه باش يلعب هذه، باش يطلب ليا لا بشاه، وهي جميلة جدا. إذن قلنا كافاليي برون اف 4، تور برون اش 1، تور برون اش 1، او برون اف 4. تور اش 7 ماشي عادي، تور او 8، دام. هنا ما عندي شي حاجة اللي منين يدخل يدير الماط، ما كاينش دام او 8، دام او 8 ا3. مش عارف علاش صاحبنا لعب ب F3. الهدف منه باش يلعب ب، وميم طون خاف على أنه يفتح هاد لا لين لا تور تهدد الرو، ولهذا غادي يدير واحد الحركات بالروا كما نقولوا، الحركات غير مريحة بالنسبة، غير حركات ما تتعجبش يعني ضيع مرة أخرى الوقت في لا شيء. تور سي 8، قلت له إلا لعبتي غادي ناكل لك هذا. إذا هنا هذا هو الهدف ديالو من هاد اللعبة هادي، الهدف ديالو من هاد اللعبة هادي باش يلعب هنا وناكل له، ياكل ناكل هنا. إذا هنا وقفتو عند حدو أنه ما يلعبش النقلة هادي. رواد ديوي. إذا هو فكر على أنه باش يديفيي يحيد هاد الخطأ، هاد الخطر هادي اللي كاينة، دار روا ديوي، حيد له روا من الطريق. قلت له أنا اللي غادي نفتح المكان، نتا إلا ما بغيتيش تلعب هنا أنا غادي نفتح تاكل، أنا عندي لا دام ونهدد ليه إلا كان هو تناكل تنهدد ليه هاد البيض هذا وتلعب ونمشي بالبيضق، نمشي بيه نعطيه هو لي كول، نمشي بيه ما نوقفش. علاش؟ لأن شاد هاد لالين ديالي، وهنا ما عنديش مشكل، لأن هنا ما عنديش مشكل. أنا نجي هنا صافي، نجي هنا ما عنديش مشكل، نجي هنا ما عنديش مشكل. إذا لو روا
باغي يمشي يتخبى في شي مكان اللي تعرف انا علاش لعب كيما هذا اللي غادي نشوفو من بعد. روا دي دوي بي 5 دام اش 5 هو بغا يتبادل. انا ما بغيتش نتبادل، قلتلو لا انا غادي نلعب هنا باش نتبادل، انا بغيت نطلب هداك. رجع للمكان ديالو. شنو الهدف من خروج ثم العودة؟ يعني هذا هو اللي تنقولو بأنه مضيعة ديال الوقت روا سي ان بي بروسي أو خلاه دام جي 6 بغا يبدل استراتيجية مرة أخرى. هذا هو الخطأ اللي قلنا نو البلون ما خصكش بغا يدير بدل البلون عوض ياكل كسكسو بالفوركيت بالعشق، قال احسن ناكل بالفورشيت. اذا هذا هو المغزى ديالها. في الاول كانت لا تور سابقه لا دام، دابا باغي هو يسبق لا دام على لا تور، بغا يخرج ويمشي ويرجع، يعني هذا هو الهدف ديالو، بغا يسبق لا دام على لا تور. هذه وحده من الاخطاء اللي تتوقع عند اللاعبين المبتدئين. قلنا تياكل ثم تيدير دام جي 6 تنديرو تور سي 7 تكون عندنا حتى شي مشكل. تور اش دوي. ما الهدف منها؟ هو حماية البيدق وعدم تقدم البيض، وفي حالة ما تحركت إيشيك ممكن يدير ليا ماطينة. ما أنه غادي بشكل هنا ممكن يدير هاد اللحظة هادي يجيب لاتو هنا، يجيب لاتو هنا تاكل تياكل كيما هذا، تطلع هنا ها تياكل لك هذا، تتعود عنده واحد عنده واحد البيدق هنايا زايد، والفوق تيعود خدام هنا، ممكن تكون شي حاجة فيما بعد اللي غادي نعدو فيها الثمن. إذا لا تور جات حمات هاد البيدق هذا. حنا قلنا لي بلون ديالنا اللي ديناه بالبداية بي 5 باش تاكل، عطيناه ليك قلنا مرة أخرى غادي نزيدوه لأن سي 3 تنقولو ليه كول فو أكات. علاش هاد فو أكات؟ بغا يتبادل، ممكن يقدر يبغي يتبادل أو شي حاجة باش يخلي الفو ديالو لاعب هنايا، ربما تكون شي حاجة تجيب لي شي حاجة. درنا سي برون بيدوي دائما. سي سي بيون سي برون بيون دوي، تور برون بيدوي
دام سي 3. هنا بدا لعب آخر في هذه النقلة. هذه بدا لعب استراتيجية أخرى في اللعب. يعني فكرت على أنني ممكن نقولوا بأنه عنده واحد لافونتاج ديال فو أكتيف، لأنه إلا جابو هنا يكون واحد اللاعب أكتيف. في الوقت اللي لا دام ديالي غتبقى مرهونة في هذا المكان هذا. لهذا حاولت ما أمكن أنني نحيد هذاك البيدق اللي كنا به هنا باش ياكل. وهنا قلنا شاه اللي غادي يحول لينا المجرى ديال المقابلة. قلنا دام سي 3 شيك، روا بي 1، روا بي 1، دام دي 3 شيك، دام دي 3 شيك، روا ادوي، دام سي 4 شيك، فو بي 3، دام بي 5 باش نحيد لي هاد الشاه اللي كاين هنا. خصني نجيب لا دام هنا باش نحيد لي هاد الشاه هنا، يعني هادي قلب لا دام. ثانيا فوق ما عندوش شي حاجه ما يدير بها، يعني شي خنطاطيره اللي يمكن تاثر. ممكن نقولوا بان الخطا اللي ارتكب هو انه ما دفعش هذا البيض. هذا كان المفروض يدفعو باش يحرر الذروه ديالو من الخطوره. في هذه الحاله هذه كان المفروض يلعب بهذا البيض هذا. في هذا الوقت هذا تنعود مجبر على انني نتراجع في هذا المكان هذا. وبعدين هو ممكن يلعب هنا، نعود مهدد. في هذه الحالة هذه تنعود مضطر على أنني إما نلعب بلا تور أو نلعب بلا دار. وكلا الحالتين غادي تؤدي إلى تعادل بين اللاعبين، يعني ما فيش شي حاجة خطيرة. إذن فهذا هو هاد النقلة هادي ما دارهاش. ربما يكون عندي شي لاعب آخر. قلنا دام بي 5، دام بي 5 فو سي دوي، لا فو سي دوي، عملتلو دام سي 4 شيك، هو A1، دام سي 3،
يعني كلوي ما غادي تلعب حتى إلا في حال دار جينا، معنديش حتى شي مشكل. أولا نلعب بهذا نلعب بالفوق في هذا المكان، ما عندي حتى شي مشكل. إذا روا A1 دام C3 كما قلنا، دام E8 دام E8 فو F8 كما قلنا، روا A2 تور B7. أنا درتي تور B7. في هاد النقلة هادي زميلنا فكر ممكن قرابة واحد ربع ساعة أو أكثر، وفي هاد اللحظة هادي تيدير هو E6 يشيك، تروا H8 البيض هذا محمي بلا ضغط. تور برون روا برون échec. برون سي doué تور بي doué دام سي 4 روا بي 1 دام اف 1 روا سي doué دام E doué roi B3 dame D3 échec. Roi A2 dame C4 roi A1 C1 A2 C4 A1 et la partie nulle. partie nulle. إلى هنا تنتهي هذه المقابلة. شكرا على المتابعة، ونتمنى أن تراسلونا وتعطونا ملاحظاتكم لتجديد وإعطاء أكثر فائدة للهواة واللاعبين الشطرنج. ونتمنى أمسية سعيدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باي باي، تشاو.